السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد المزرعة اللي في الواد مالح، نواحي الدار البيضاء. صراحة كلها طبيعة 100% وكل شيء عندهم كيتباع بلدي. شوف لي شوف لي حريره بلديه، شوفوا الحريره، شوفوا البطبوط بالقمح والشعير، الزبدة بلديه، العسل الحر، المسمن بدقيق القمح، كويس اتاي، نعناع والريب. هذا اللي شي حاجة خطيرة صراحة، واعرة، ريب بلدي خطير. وصراحة نتمنى تجيو ان شاء الله وتذوقوا وتردوا عليا الخبار، شي حاجة واعرة. غادي نشربوا اتاي ان شاء الله، الحريره، المسمن، وغادي نحليو بهذا الريب كيجي خطير. وتخيلوا ليا هادشي كله وانتم حدا الطبيعة ووسط الطبيعة. شوفوا شي حاجة رائعة، تخيلوا احساسكم كيفاش غيكون وانتم وسط هاد الطبيعة ومع هاد الشهيوات. شوفوا لي الطواجن، هذا تيديروا عليه الفريت، هذا تا هو بالفريت، وكاين الدجاج البلدي. يعني عندهم بزاف د الحوايج يعني بلديين. غير دابا جينا معطلين لقينا الناس تغدات، يعني طواجن ديال الدجاج بلدي وهذاك الشيء تباعوا. واللي بغى شي طاجين او شي goûter بلدي يتصل على الرقم اللي غنخلي لكم على الشاشة. سمعوا لي صوت الطبيعة، سمعوا ما شاء الله. نتوما جالسين والطبيعة، الطبيعة دايرة بيكم. شوفوا لي ما شاء الله. صافي دابا من بعد ما سالينا غادي نمشيو نرجعوا للمنزل ديالنا. صراحة ما سخيناش. شوفوا لي دابا المغرب وباقي الجو زوين وهادئ، الا من صوت الطيور، صوت الطبيعة، صوت الدواجن. صراحة شي حاجة زوينة بزاف. وكاين فين الحمامات فين توضاو، كاين في المكان فين تصليو، يعني شي حاجة top top. وبالصحه.